السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة يوم جديد وفيديو جديد، وزي ما متعودين نرفع الفيديو بالصلاة على الحبيب. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. وكمان ما تنسوش دعموني بلايك. بصوا بقى يا جماعة، النهاردة هعمل اعادة تدوير للمطبخ ده، اقسم بالله. بصوا يا جماعة، انا يعني ليا نظام بالذات في المطبخ. يعني لو كان ليا يعني نظام في الشقة وترتيبات معينة والكلام ده، فالمطبخ عندي في كفة تانية خالص. بصوا يعني بحبه كده على هوايا وعلى مزاجي. يعني انا اللي هقف فيه. فطالما انا هقف في مكان او انا اللي يعني ايه هعمل فيه كل حاجة، فيكون ايه على مزاجي انا. فاللي هو ايه اعرف كل حاجة مكانها فين، ليها ترتيبات معينة مش عارف ايه. بس فطبعا انتوا شفتوا عند ماما كنت اصلا يعني ما شاء الله الدنيا. والله العظيم يعني ببقى مخليها على نظامي انا اللي بقف فيه وانا اللي بعمل فيه كل حاجه. فبخليه على نظامي انا. تمام. هنا بقى المطبخ، لو تفتكروه، فاكرين المطبخ ده يا جماعه؟ فاكرينه؟ طبعا قعدنا فتره كبيره جدا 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 نصور فيه. فاكرين ولا لا؟ اكيد الناس نسيتني اصلا اللي كانوا معايا، لاني كنت دايما بنزل فيديوهات يوميا الفتره ديت. بس طبعا انتوا عارفين ان انا يعني ايه حصل شوية ظروف كده ومبقتش انزل فيديوهات قوي وحاجات بسيطة كده. ويمكن بس من اول رمضان تقريبا ان انا بدأت ان انا ايه انزل فيديوهات. المهم بقى، عايزين كده نروق كده على المطبخ ونظبطه كده ونشوف ايه محتاج ايه ونعمله. ويلا بينا نبدأ الفيديو. بصوا يا بنات، عايزه اقول لكم ان الفيديو ده من قبل العيد. عارفين يعني امتى؟ يعني تقريبا من 16 رمضان 17 رمضان، حاجه زي كده. وانا الفيديو دوت بصراحه انا كنت هنزله في القناه الكبيره. تمام. بس يعني حصل ظروف كده وانا ما نزلتوش، فبصراحه قلت لا، انا هنزله لكم والكلام ده كله. ده طبعا يا جماعه مطبخ حماتي. طبعا انتوا عارفين يعني من اول فيديو ان انا خلاص رجعت تاني بيت حماتي والكلام ده. تمام. فانا يعني ايه كنت ايه اول ما جيت لقيت المطبخ بقى مش زي ما كنت انا بقى سايباه يعني بكل حاجه باي حاجه. تمام. فانا طبعا بيبقى ليا نظام في اي حاجه وكل حاجه، وكل واحد يا جماعه ليه نظامه وطريقته في كل حاجه. المهم بوريكم بقى ان انا كنت حاطه تحت الحوض ستاره. يعني انا كنت مقفله تحت الحوض بستاره، كنت عاملاها بشكل كويس وكده. وان شاء الله باذن الله هعمل معاكم تاني واحده جديده. تمام. لان بصراحه انا يعني لقيتها كانت تكون اتعدمت. تمام. طبعا كان في ستاره برضو على الشباك، دي شلتها عشان كل حاجه كانت عايزه تتغسل يا جماعه. كل حاجه كانت يعني فيها دهون ومش عارف ايه. فبصراحه ايه انا هنا يعني كنت اللي هو زي ما قلت لكم بعيد تدوير المطبخ، ان انا بس بظبطه لاني اعمله في العيد. تمام. طبعا انا في العيد عايزه اقول لكم شقلطت المطبخ ده، غسلت السيراميك كله من الارض للسقف. تمام. البوتاجاز ده بقت ادلق ميه. بس بصراحه يعني عشان ما اكونش كذابه انا كنت تعبانه، ولحد دلوقتي انتوا شايفين او سامعين صوتي ان انا تعبانه ازاي. تمام. ف ما كنتش قادرة اصور. والله العظيم لو تعرفوا ان انا يعني كنت بقوم قطعة قطعة او حيطة حيطة بعملها وارجع انام في السرير وارتاح شوية، هتقولوا لي كذابة بجد. ويا جماعة هو ده اللي كان بيحصل. طبعا انا كنت لازقة تحت الحوض ده بكوتش. تمام. انا مش عارفة هو اتشال ازاي، لان انا اصلا يعني لما كنت في بيتي زمان انا كنت عامله كده، لان انا كان عندي برضو تحت الحوض مش متقفل بالخشب او بالمطبخ يعني. فكنت عامله برضو ستاره شكلها حلو ولطيفه ومش عارف ايه وكده والدنيا كانت تمام. فعايزه اقول لكم انا كنت لازقاها بدبل فيس. والله العظيم قعدت اكتر من 3 سنين، يعني ما اتحركتش من مكانها. فانا بقى طبعا ما كنتش موجوده هنا، لان انا هنا برضو قعدت فتره كبيره، وكنت برضو يعني مظبطه المطبخ ده على هواي انا وطريقتي انا. بس يعني سبحان الله بقى، انا إيه اللي شالها انا ما اعرفش. وبصراحه انا ما سالتش يعني اتشالت ازاي ولا اتحطت ازاي ولا الكلام ده كله. المهم اول حاجه شلت الستاره عشان تتغسل، وعايزه اقول لكم ان هي اتغسلت
لونها زي ما هو الدهون فيه او الصفار فيها، وبصراحة يعني ما طلعش خالص منها. تمام، حتى يعني في العيد انا ما ركبتهاش والله العظيم بجد، ومستنيه ان انا ايه اعمل واحدة تانية. المهم لو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش تصلوا على الحبيب، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. وكمان ما تنسوش اللايك يا جماعه، اللايك بيفرق معايا جدا جدا جدا، بيرفع الفيديو تمام ويخليه يقترح. بس الروتين ده يا جماعه اللهم اني ايه يعني هدفي منه ان انا اظبط الدنيا تمام، علشان لما يعني يجي العيد اكون يعني الدنيا خفيفة عليا. وده فعلا اللي حصل، خففت على نفسي كتير جدا جدا. مسكت السترس ورحت ايه رشيت بقى البوتاجاز عايزة اقول لكم كان يعني الازاز اللي ورا ده تمام كان لونه اصفر اصفر اصفر، يعني مش عارفة شفتوه ولا لأ، بس يعني كان لونه صعب. رشيته بالسترس تمام وغسلته بقى حلو جدا. بس انا قلت ايه اول حاجه هعملها يعني اخليك ان هو ايه الدهون تسيح من عليه تمام، وايه وانضف الرخامه. بصوا انا كنت ايه برضو عايزه اغير ال سوري الورق بتاع الرخامه اللي هو الستيكر تمام. عايزه اقول لكم ما شاء الله اللهم بارك حلو جدا جدا يا جماعه. يعني ان انا قبل كده كنت حاطه اسود ما كانش يعني نوعه حلو خالص، كان بصوا بيتقشر كده لوحده. لكن ده شوفوا من السنه اللي فاتت من رمضان من العيد اللي فات السنه اللي فاتت تمام، ما حصلوش اي حاجه خالص خالص خالص. بس هو اليومين دول بس يعني الولاد تقريبا يعني قشروا فيه او حاجه فهغيره، وطبعا هشارك معاكم وانا بغيره وكل حاجه وانا بركبه كمان. بس عايزه اقول لكم نوع حلو جدا جدا، وكان الرول ده تقريبا 85 جنيه. بس انا جايباه من محل اللي هو الادوات المنزليه فاهمني. قلت له انا عايزه اللي هو المستورد اللي هو بيكون حراري بس. فخلاص وانا كمان اعتمدت مكان معين هو دوت ايه اللي بجيب منه. بصوا بقى يا جماعه البوتاجاز عامل ازاي قسما بالله، يعني انا ايديا باظت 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 من ايه من دعكي فيه. عايزه اقول لكم يعني السترس كمان يعني ساعدني بس مش للدرجه اللي انتوا ايه ممكن تكونوا متخيلينها. طبعا شلت الحاجات اللي على الرخامه غسلتها طبعا زي ما انتوا ما شفتوا كده. وكمان في حله كده انا كنت مخصصاها تمام من قبل ما امشي، يعني من قبل ما امشي من البيت هنا وارجع كنت ايه مخصصه حله كده معينه ان انا احط فيها العيون بصابون يعني سايل بس بصابون مواعين بس تمام، واحطها تغلي على النار. عايزه اقول لكم في ثانيه الا ثانيه بصوا بتخلي العيون يعني بتبرق اقسم بالله بجد. ما بحطش اكتر من كده في الميه اللي بتغلي. قولوا لي بقى لو انا كنت ايه اعتمدت ان انا استنى لتنظيفة العيد وكده، هل كنت هعمل بالشكل ده او ان انا انضف كده كويس؟ لا طبعا اقسم بالله بالتعب والالم اللي انا كنت فيه استحالة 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 ان انا كنت يعني البوتاجاز هيطلع مني بكفاءة كويسة. لان انا يعني صبنته تاني وظبطته تاني وغسلته بطريقة يعني بصوا يعني بتلمع وتبرق. يمكن هنا انا كنت ايه يعني بتدلع شوية، قلت ايه علشان يعني هعمل كده كده على العيد ومش عارف ايه، بس والله العظيم نضفته كويس جدا جدا. كل اللي انا عايزه اقوله لكم يا بنات ان ايه ان انتوا ما تخلوش الحاجه يعني الدهون تترقم على البوتاجاز او في اي حاجه في المطبخ كله، يعني فاهمني. هو طبعا يعني اللي حصل هنا الدروب ان ايه ان هي ست كبيره وكده فما كانتش بتقدر ان هي ايه كل يوم يوميا انها تغسل البوتاجاز، فعشان كده وصل للمرحله دي. لكن احنا طبعا يعني استحاله نخلي الامور توصل لكده تمام. واي حاجه وانا اصلا بقى يعني من الحاجات اللي انا دايما بعتمدها ان انا يعني بعد كل اكل اعمله ان انا الف كده حوالين البوتاجاز وعند الحوض بالفوطه مبلوله علشان اي دهون ولا حاجه ما تكونش موجوده والدنيا على طول تبقى ايه نضيفه وزي الفل. هنا يا بنات بقى عايزه اقول لكم اخر حاجه كنت بعملها ان انا بغسل الحوض وكده الحمد لله خلصت المطبخ وخليته زي الفل. وطبعا اللي انا عملته ده كان سهل عليا قوي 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 تنظيفة العيد او غسل السيراميك والبوتاجاز وكل حاجة في المطبخ. بس يا جماعة هو ده كان فيديو النهاردة، بتمنى يكون عجبكم، اشوفكم في فيديو جديد واقول لكم مع الف سلامة.